ابو غايب. نعم سيدي. ابو غايب تروح للسجل تجيب لي عراق وامريكا وروسي. صار سيدي. اوقف عادل راح يتحرك. انا اليوم قررت اطلع الذكي من السجن، كل شخص بيكم يسوي له اختراع او يبتكر له فد شيء من هنا 30 يوم راح نطلق سراحه. What؟ عين ابو غايب هذا شو يقول؟ سيدي يقول شنو؟ ما افتهمت. فهمه احكي له بالانجليزي. Okay. ابو غايب شوفهم شنو يحتاجون للاختراع مالتهم حتى نعطيهم اياه. مايونيز بس بيتا. ابو غايب هذا شو يقول؟ سيدي يقول اريد حديد ودرنفيس وماكينه لحين. تمام ابو غايب الطيب. اي مياو مياو ما مياو مياو. ابو غايب شنو طبت علينا بزونه؟ لا سيدي هذا الماني ويريد لايلون وصمغ ودريب. انطيه ابو غايب انطيه. شلونك رئيس؟ وانت العراقي شو تريد؟ سيدي اريد كرك. كرك؟ اي سيدي كرك. هذا ايش راح يخترع بالكرك؟ ابو غايب اعطيه الكرك. صار سيدي. ابو غايب بعد 30 يوم بس يكملون الاختراعات مالتهم جيبهم. صار سيدي. يلا مشوا. يلا ولكم امشوا. اي ابو غايب سولف لي شنو اللي اخترعوه؟ سيدي الامريكي صنع غسالة والروسي صنع صوبه. شاو العراقي وين مو اخذ كرك؟ سيدي حفر نفق جو السجن بالكرك وشرد. حفر نفق بالكرك وشرد؟